قالت مصادر دبلوماسية إسبانية إن إسبانيا تأسف لقرار الجزائر الأربعاء تعليق اتفاق التعاون بين البلدين. وأوضحت المصادر ذاتها أن الحكومة الإسبانية تأسف لإعلان الرئاسة الجزائرية تعليق معاهدة الصداقة وحسن الجوار والتعاون، مضيفة أن إسبانيا تعتبر الجزائر دولة مجاورة وصديقة وتكرر استعدادها الكامل للاستمرار في الحفاظ على علاقات التعاون الخاصة بين البلدين وتنميتها. وأعلنت الجزائر التعليق الفوري لمعاهدة الصداقة وحسن الجوار والتعاون مع إسبانيا حسب ما جاء في تصريح لرئاسة الجمهورية. ووفق التصريح الذي نقلته وكالة أنباء الجزائر، فإن القرار جاء بعد موقف الذي أعلنته السلطات الإسبانية من قضية الصحراء، مضيفا أن ذلك يتنافى مع التزاماتها القانونية والأخلاقية والسياسية. وبناء على ذلك، قالت الرئاسة الجزائرية إنها قررت تعليق الفوري لمعاهدة الصداقة وحسن الجوار والتعاون الذي أبرمتها بتاريخ 8 أكتوبر 2002 مع مملكة إسبانية، والتي كانت تؤطر إلى غاية اليوم وتطوير العلاقات بين البلدين.